السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بالأصدقاء في فيديو جديد. هذا الأسبوع الذي سيسبق نزول الحلقة الأخيرة سيكون مليء بالمقاطع، بدءا من فيديو اليوم الذي سنتحدث فيه عن البريفيو الخاص بالحلقة الأخيرة، وتحديدا كلام الراوي، ما رأيته في ذلك اليوم، ما تحدثنا عنه في ذلك اليوم، الخيار الذي اتخذته، كل ذلك كان رغبته. وسنتحدث أيضا عن تلميح على وجود 3 جداول زمنية في القصة ظهر في الحلقة التاسعة لهذا البارت. وسنتحدث أيضا عن أغنية هروب عظيم التي لمحت لعودة إيرين في الأنمي. وسنختم هذا المقطع إن شاء الله بقصة موف لوف، القصة التي تعتبر إلهام إيسياما الأول لصنع قصة هجوم العمالقة. لكي لا أطيل عليكم لا تنسوا اللايك، النشر والاشتراك، وأراكم بعد هذا الفاصل. لنبدأ فيديو اليوم بالبريفيو الخاص بالحلقة الأخيرة، حيث قال الراوي: あの日見たこと、あの日語り合ったこと、あの日選んだこと、それはすべて彼が望んだこと。 ما رأيته في ذلك اليوم، ما تحدثنا عنه في ذلك اليوم، الخيار الذي اتخذته، كل ذلك كان رغبته. ما رأيته في ذلك اليوم هي الذكريات التي شاهدها إيرين في لحظة ملامسته ليد هيستوريا، الملامسة التي فتحت الذكريات لإيرين. ما تحدثنا عنه في ذلك اليوم الذي تحدث فيه إيرين وهيستوريا، حيث أخبرها بخطة هدير الأرض في الفصل 130، لأن هيستوريا وإيرين الوحيدان اللذان يشتركان في كونهما أعداء البشرية. つまり私は人類の敵。わかる。最低最悪の超悪い子。 الخيار الذي اتخذته، الخيار هو تفعيل هدير الأرض. الكلمات مرتبطة بهيستوريا وإيرين، فقد يقول البعض منكم أن الكلمات تصف ميكاسا وإيرين في الفصل 123، لكن إيرين لم يرى أي شيء في ذلك اليوم، فكل ما تحدث عنه إيرين وميكاسا كان متعلق باختيارات ميكاسا. إيرين لم يختار أي شيء، كل ما رأيناه كان فقط اختيار ميكاسا، لذا فإنه من المنطقي أن الكلام يعني إيرين وهيستوريا. النقطة الثانية التي أريد التطرق لها اليوم وهي كلمات أغنية النهاية الثانية لهجوم العمالقة بعنوان هروب عظيم. تقول الكلمة: حتى لو اعتبرنا أنني لست نفسي، فهل تستطيع أن تقول لي بيقين أنك أنت؟ الكلمات تصف إيرين من الخط الزمني الخاص بالمانجا وإيرين من الأنمي، حيث تم طرح السؤال في الأغنية بتساؤل إيرين هل هما نفس الشخص، وهنا كأنهم يلمحون لنا على أن إيرين لديه شخصيتان، واحدة هي إيرين الطيب الذي لم يستطع أن يعارض أصدقائه في المانجا، والشخصية الثانية هي إيرين الأنمي الذي لن يتشبت برفاقه ولن يدع مستقبل جزيرة البارادايس بيد أصدقائه. 分かってる。俺はそこに仲間やその絆にすがって失敗した。 تقول الكلمات أيضا: هل تستطيع أن تلتقط نفسك؟ ما إن تسقط هيئتك الرملية ويتكسر قلبك؟ هنا يصفون إيرين المانجا الذي انكسر قلبه وسقط وتلاشى في الأخير ولم يحقق شيء وكأنه لم يكن بالأساس. أستطيع سماع شخص ينادي، يبدو وكأن الوقت قد توقف والآن أفيق من نومي. هنا إيرين المانجا يسمع نداء إيرين الأنمي، ففي اللحظة التي سيتوقف فيها الزمن سيستفيق إيرين في الخط الزمني الثالث في الأنمي، وهذه هي ولادة إيرين من جديد في الأنمي. بدأت السير من هذه الهاوية شديدة السواد سريع كالعاصفة ناجيا بحياتي، أشعر وكأنني جثة حية. لقد انطلقنا خارجين من هذه الجدران لنجمع شملنا في عالم لم نكتشفه بعد. الهاوية شديدة السواد هي الجناح الأسود، الطريق السوداء، نهاية الأنمي التي سينجو فيها إيرين بحياتي. فلو لاحظتم أن الكلمات تقول أشعر كأنني جثة حية، فإيرين بعد موته في المانجا وولادته من جديد في الأنمي أصبح وكأنه فعلا جثة حية. أما بالنسبة للعالم الذي لم نكتشفه بعد فهو بطبيعة الحال الأنمي. بالنسبة للأشخاص الذين لا يزالون غير مقتنعين بأن الأنمي هو الجدول الزمني الثالث، فجوابي مرة أخرى سيكون بدليل جديد. في الفصل 127 من المانجا، وتحديدا في المشهد الذي اجتمع فيه التحالف على النار، لو دققتم جيدا بجانب هانجي فسترون أن موقد النار يتضمن خشبتين فقط، لأن المانجا هي الجدول الزمني الثاني. ولو عدنا لنفس المشهد في الحلقة التاسعة سنرى استوديو مابا أضافوا قطعة خشب ثالثة، لأن الأنمي هو الخط الزمني الثالث. سيقول البعض مثل العادة أنه خطأ من الأستوديو، لكن في النهاية سنرى هل هي فعلا أخطاء أم تلميحات تدعم نظرية الجداول الزمنية.
اعترف إيسياما سابقا أنه استلهم قصة هجوم العمالقة من لعبة اسمها موفلوف. القصة تتكون من 3 أجزاء، لم أتحدث عنها سابقا لأنني لم أطلع بعد على القصة، لكن شكرا لأحد الأصدقاء الذي أرسل لي ملخص القصة التي كانت شرارة إلهام إيسياما لصنع قصة عظيمة مثل هجوم العمالقة. قصة موفلوف هي قصة من 3 أجزاء. في الجزء الثاني من القصة تستيقظ الشخصية الرئيسية من الجزء الأول تاكيرو في عالم موازي، حيث دفعت البشرية لحافة الانقراض على يد مخلوقات فضائية آكلة للبشر تدعى البيضة. هذه المخلوقات كانت في حرب مع البشر لعقود من الزمن، ويختار تاكيرو في هذا العالم القضاء عليها. هذا الجزء لديه عدة نهايات تعتمد على اختياراتك في اللعبة، لكن جميعها تتشارك في شيء واحد: تاكيرو يفشل في مهمته ويترك الأرض للهلاك. أبيدت أغلبية البشرية، واتضح فيما بعد أن البيضة الذين من المفترض أن يتم تدميرهم للأسف لا زالوا أحياء. هذه النهاية لا تستطيع تجنبها مهما كانت خياراتك في اللعبة. في الوقت الذي كانت تعطيك فيه اللعبة وهم الإرادة الحرة، تاكيرو يجد نفسه بلا حول ولا قوة أمام القدر المحتوم وعدم قدرته على تغيير هذه النهاية. وهنا تنتهي قصة الجزء الثاني من موفلوف. هذا هو الشعور الذي شعر به إيسياما وكل الفانز عند نهاية اللعبة. شعروا بالغدر والإحباط، الاستغلال، الغضب، وهو نفس الشيء تقريبا الذي شعر به قراء المانجا. فأظنكم الآن بدأتم بالفعل في ربط هذه النهاية مع نهاية المانجا. فكما رأينا أن إيرين فشل في مهمته، وكانت كل أفعاله بلا قيمة. دول العالم قصفت الجزيرة ودمرتها، وقوة العمالقة لم تختفي، وكل شيء كان بلا معنى بسبب أنه لم تكن لديه الإرادة الكافية للمضي قدما على حساب حياة أصدقائه تماما مثل تاكيرو من موفلوف. الجزء الأخير والثالث من موفلوف يمثل في قصة هجوم العمالقة الخط الزمني الخاص بالأنمي. في هذا الجزء يستيقظ تاكيرو بعد 3 سنوات ليجد نفسه في غرفته يبكي. يعتقد أن فشله في الجزء السابق كان مجرد حلم، لكنه يشعر أن هناك شيء خاطئ. فسرعان ما يكتشف أنه في خط زمني جديد بدايته نفس بداية الجزء السابق، وسعى لفرصة ثانية رغبة منه لعدم تقبل نهاية الجزء السابق، وعقد العزم على أن ينقذ البشرية هذه المرة. لكن ليحقق هذا يتوجب عليه التضحية بكل أصدقائه. مع نهاية القصة يكتشف أنه محبوس في حلقة زمنية لا يستطيع الخروج منها، وأنه أيضا في كل خط زمني يقع في حب فتاة مختلفة، ويكتشف أن الفتاة التي أحبها في الخط الزمني الأول هي سبب حبسه في الحلقة الزمنية، وهي سبب فشله في كل مرة. اسم الفتاة هي سوميكا، أعتقد أنها ترمز لميكاسا. في هذا الجزء توجد نهاية واحدة ينجح فيها تاكيرو في تحقيق هدفه، وكانت هذه النهاية المرضية الأكثر للفانز. جملة أراك لاحقا، الجملة الشهيرة ذكرت أيضا في قصة موفلوف. وما دمنا ذكرنا أراك لاحقا، لدي سؤال لكم مرة أخرى: لماذا قام استوديو ويت بحذف مشهد أراك لاحقا من الأنمي؟ هذا المشهد المرتبط بشكل كبير بالفصل 138 والذي ربط فيه إيسياما جملة أراك لاحقا من الفصل الأول. إن لم يكن هناك داعي لحذفه في الأنمي، فلماذا رسمه إيسياما في الفصل 138 مرة أخرى؟ كل شيء أمامنا طوال هذه المدة. فميكاسا قالت لإيرين أراك لاحقا في الخط الزمني الأول لأنها فعلا ستراه في الخط الزمني الثاني الذي هو المانجا، لكنها لن تراه مرة أخرى بعد نهاية الأنمي، ولهذا تم حذف الجملة من الحلقة الأولى في الأنمي.